هذا منين الشرف؟ هذا يشكل خطر على التشيع. الحشد الشعبي وامن الحشد مع هذه القيادة الموجودة فيه خطر جسيم جدا على التشيع وحق الحسين الشهيد. بالله العظيم. هذول حامين؟ لا لا، ولا حامين ابدا. هاي دعوه لحل الحشد، لو حل قيادة الحشد. لا لا، ما تغيير قيادته اذا يريدون يحافظون عليه او حله بالكامل. لان خطر على التشيع. يشكل خطر جسيم على التشيع. زين، هذا اللقاء سيدنا مو برايك راح يصعد المشكلة ما يخاف؟ قلبوهم يا ابو شرف. لا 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 لا. بالحسين الشهيد. لا لا، أرجو. وعلى واه هم عندهم امكانيه. لا، أرجو. هم عندهم امكانية وعندهم قدره، خلي يجون يختالوني. لا لا، ان شاء الله إيه؟ توصل للاغتيال. بس انا اطالب بحمايه دولية واطالب بتدخل دولي واطالب مطالبه واقعية بالتصرف حيال هذا التعسف الكبير الذي تستخدمه هيئة الحشد الشعبي ضد ناس مجاهدين جاهدوا وساهموا في بنائها. الامريكان هالمرة ناويين يحلون الفصائل فعليا؟ بالحسين اروح زحف للامام الحسين، والله العظيم اذا الامريكان حلوهم ذول السفله.